في حلقة اليوم غادي نتحدثوا على زيت الحامض. اذا زيت الحامض هو زيت مهم بزاف، يعني ما كيحيدش عندي من الدار بشكل دائم، هو دائما كاين. كنستعملوه علاش؟ الفوائد ديالو كثيره بزاف. يعني من هاد الوصفه غادي تصيبوا على ان ما غاديش تبقاو تقدروا تستغنيو عليه. اذا فاش غادي نقادو غادي نوري لكم الطريقه علاش كيصلح وعلاش كنستعملوه. هو بعدا دواء يعني فعال افيكاس على السيلوليت اللي كيكون عندكم من بعد مثلا الجسم مثلا ما كيتمدد وكيعاود يتقلص، كيخلي واحد الشريطات في الجسم، او مثلا تكوين الدهون تحت الجلد او الى ذلك. اذا يعني من غادي نحاولوا نعملوا هذا الزيت يعني فيما كنا فارغين بشكل دائم الى غير ذلك. ان شاء الله سوف تكون النتيجه مبهره، لان هذه مجربه. هذه العمليه نقول لكم دابا هي مجربه 100%، يعني ما فيها اضرار، ما غادي يضركم ما حتى حاجه. بالنسبه للحامض راكم عارفين الفوائد ديالو. هو علاج فعال، كيقضي على السموم في الجسم، تيعطيها لمعان بياض. والجميل في الامر ان هذا الزيت اللي غادي نصايب لكم اليوم تقدروا ديروه في راسكم، في الشعر تقدروا تخلخلوا به الشعر ديالكم، ديروه على الوجه، ديروه على لو كامل. المهم تكونوا نقايه والى غير ذلك. اذا لو كامل اشنو كيدير؟ كي فيما بعد مع التكرار ديال العمليه كيبيض اللون، كيحيد الحبيبات اللي كيكونوا بعض الطبايع الى غير ذلك. بالنسبه للشعر كيولي غادي للكلاغ، كيولي مابقاش عندك مثلا الا كان عندك اللون كحل تيبقاش كحل، تيولي بحال غادي بغى يولي مع المده، يعني كيولي بحال غيولي شتى. يعني الشعر مثلا يقدر اللون اللي غادي يولي عنده يعجبك والى غير ذلك. ولكن الفكره الاساسيه والمهمه علاش درتو اليوم هو على السيلولايت، لانه كيخسر لو كور ديال المراه، كيدير لها بزاف ديال الشراطين اللي تيولوا غير محببين والى ذلك. العمليه سهله جدا. خديت الصباح شنو درت؟ غسلت هاد القرعه مزيان بالماء طايب، حطيتها نشفات، يعني دابا لقيتها ناشفه. هاد الحامض غسلته ونشفته يعني بسربيته، وحيدت القشور. ها نتوما القشور هذه ما فيهمش يعني ديك الهبيرات ديال الحامض، غير القشور. بالنسبه للهبيرات شديتهم وقطعتهم ودرتهم في بلاصتيك ودرتهم في الثلاجه، يعني تنعاود نستعملهم مره في شي حاجه، يعني حتى حاجه ما كدير. هذه هانتوما ناشفين ما فيهمش كاع الماء نهائيا. انا قطعتهم والى ذلك، نقايه والى غير ذلك. اذا هانتوما، اذا العمليه سهله جدا. شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ هذا الحامض وغادي نديرو في هذه القرعه هذه. نحاول ندير هنا كيلو، هنا في هذه القرعه هذه نحاول ندير واحد الكميه شويه كثيره. علاش؟ لاني كنبغي الزيت اللي غادي نصيب في الاخر نبغي نصيبو شويه كونسونطري، تيكون معقد مزيان بريحه الحامض اللي كيدير. نقدر ندير بها قرعه وشي حاجه، ولكن لا، تندير انا كيلو في هذه القرعه هذه باش يجيني الزيت كونسونطري وكيجيني مزيان. لان فيما بعد كتولي الريحه ديال الحامض. اذا كنعرفوا الفوائد ديال الحامض. شنو الحاجه اللي غادي نزيد؟ غادي نزيد فقط زيت ديال نوار الشمس، فقط زيت ديال نوار الشمس. علاش اخترنا الزيت ديال نوار الشمس؟ غني بالفيتامينات وغني بالاوميغا بالاضافه الى ذلك ما فيش الريحه. هو زيت ما فيش الريحه ومزيان. نوار الشمس يعني راه غني يعني التعريف. اذا شنو العمليه كنقوم؟ بسم الله. كناخذ هكذا الزيت، هي باقا بحال خديتها غير على ود، يعني هذا الزيت ما كيحيدش عندي، جبتو غير على ود العمليه. انا الزيت عندي غير باغا نوري لكم. هذا السداده من باب اليد. اذا كناخذ كنكب حتى كيعمر الفوق، حتى الفوق. صافي. كنسد القريعه هانتوما،
يعني مره شنو المهم، مره غادي نحطها دابا فشي بلاصه مظلمه ما تكونش سخونه، يعني مظلمه ذلك ما يكونش فيها الضوء. مره ما يعني مره غادي نحاول ندوز ولا ندير لها بحال هكا لمده شنو، مثلا الا كان الحال سخون راه عندك غير فوق مثلا 24 يوم حتى شهر، لكن بالنسبه لك الحال بارد مثلا كنوصلوا حتى 40 يوم. اذا نبقى نديرو بحال هكا مره ماشي يعني غنقول لك انا كل نهار باش 3 ايام 4 ايام يعني ضروري ما تنسايش ديري اللي بحال هكا باش يتحرك. اذا من بعد هذه المده ملي كتكمل كناخذوه يعني كناخذوا هاد حياتي، كتعرفوا هاد الثوب ديال حياتي هو الثوب كنصفيو فيه مثلا ما بغيناش الصفايه بوحدها ما كافياش، لان غادي يبدا تخرج ليا هذاك التخت ديال الحامض وغادي يكون غير محبب عندي في الزيت. اذا تنزيد هذاك الثوب ديال حياتي وملي كيتصايب ليا هذا من بعد المده اللي بغيت كنهز كنصفيه وهذاك القشور شنو تنخليهم في هذاك الزيف ديال حياتي، وكنجيب واحد المعلقه وكنبدا ندعك حتى تنحس به نشف مزيان، وكنحيد هذاك الشيء كامل نرميه وتنهز هذيك الزويته وكنديرها في القريعات ديالي. يعني ما تستعملوهاش، حاولوا ما ديروهاش في قرعه واحده، ما ديروش في قرعه واحده باش ما تبقوش تضيعوا فيها، ولا مع لاغي يقدر يفسدها، ولا قريعات كل مره نكمل قريعه وتندوز للقريعه الاخرى والى غير ذلك. وان شاء الله غادي تكون نتائج مبهره، كونوا اكيدين من ذلك، وان شاء الله مع وصفه اخرى والى اللقاء.